تحية للمتابعين الزوينين ديال يوسف الزروالي. ها هي لاله بهيجه معايا، تحياتي لك كبيره. اذا هذا الطلب ديالكم، تابعونا حتى النهايه. parce que كيبقى فيا تا هو ظريف وعنده بزاف الدراري صغار وعمى وحافظ كتاب الله. اذا انت تحترمي اللي حامل كتاب الله. bien sûr. d'accord، مرحبا لاله بهيجة، ما غادي يكون الا خاطرك. بهيجة انسانه شخصية قويه. تحية لخوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. ها هي بهيجه. Welcome to all. You have been wanting to see me for years. Now I'm here. واحد اللي صدمني، parce que دابا صافي ما شحال من عام راني في هاد ال domaine. في ال domaine. Je sais pas pourquoi كي كندخلوا المغرب كنحسوا vraiment قلبنا كيتفتح وكنشوفوا الراية كتفرفر كنحس براسي مغربية قبل من فرنساويه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى من الله كل شيء يكون مزيان وفرحان. تحية لخوتي المغاربة داخل الوطن وخارج الوطن. ها هي بهيجة. اذا الطلب ديالكم اللي تقول لك الزروالي بغينا نشوفوا البهيجة، الانسانة خلوقة وحبيناها من الصوت ديالها. اذا عطيونا les likes. وبهيجة امامية ديال مرتي، تكذبش عليكم، الا كنت نكذب خرجوا من القناة ديالي. اذا اليوم اول ظهور البهيجة اللي تجوج انا وياها من 2016 ودابا حنا في 2023، عندنا ثلاثة ديال البنيتات وبزاف الناس اللي بداو تيهضروا بزاف: يوسف زروالي عافاك بينا بهيجه، بغيناك تبينا بهيجه، بغينا نشوفوا بهيجه انسانه المناضلة ناضلت عليك، انسانه بغينا ناخذوها قدوه، صبوره. ما خلاو ما قالوا فيها، قالوا بانه شارفه وجهها مشاك، قالوا، ولكن هادشي كامل لا يعني لكم شيء لانه هذه حياتي. تكون شارفه ولا تكون فاعله ولا تكون هذا، فهذه مرتي وانا مقتنع بها. العقول الراقية ليس العقول المسخه اللي تدخلوك في حياتك الشخصيه، لانهم اخواتي اخواتي المتابعين الزوينين انه ما لقاو حتى شي دليل على يوسف الزروالي انه ولاو تيضربوا له في الزوجة ديالو وفي مرته. اذا ها هي مرتي بطلب المتابعين اللي تنحبهم وتيحبوني، يعني نخليها تقدم راسها وتبعونا من الاول الاخير. بغيت تقول لكم شي حاجة اللي هذه تعجبكم، واللي عجباتو بهيجه يعطينا like و partager ال live. مرحبا لاله بهيجه. السلام عليكم متتبعين ديال يوسف زروالي، مرحبا بكم في قناته وشكرا على التعاليق زوينين اللي كديروا عليا. وصافي سنين بغيتو تشوفوني، donc على الطلب ديال المتتبعين وافقت نبان و غنرحب بكم بزاف اللغات، mais après غنكمل بالعربية parce que فخورة بالمغربيه ديالنا. Voilà, donc welcome to all. You have been wanting to see me for years, now I'm here. Hola, bienvenidos a todos. Hace años que me quieren ver, estoy aquí. Bienvenue donc à tout le monde et j'espère que cette vidéo vous plaira. C'est ma première apparition et puis voilà. Donc je remercie toutes les personnes qui ont mis de jolis commentaires me concernant. لاله بهجة مرحبا بك معنا في ال live، وانا عارف كتكوني خجولة، ولكن انا عارفك انا وراء ال live انت امرأة قوية، وانا افتخر بك بالقوة ديالك وبواحد الشجاعة، وانت تيقولوا لك كل الناس انك مناضلة. وقبل ما نكون انا الجوج ديالك غادي نعطيك اليوم، انا ماشي جوج ديالك اليوم، انا واحد الانسان اللي تعطيك واحد الاسئلة وتقدري تجاوبي عليها. بزاف الناس اللي بغاوك وحبوك وما شافوكش، وماشي انا تنقولها، التعاليق اللي تيقولها بزاف الناس يقول لك بهيجة فهي وراء يوسف الزروالي وناضلات وما خلات ما. اذا هاد الناس اللي كانوا تيسيئوا ليك وتيقولوا لك كلام، شنو هو الجواب اللي تقول لهم؟ غنقول لهم شكرا parce que كيعطيوني حسنات في كنعرفهم كيبغيو يجرحوني ولا كيبغيو يجرحوا راجلي ولا عائلتي، mais c'est pas grave. انا عارفه المستوى ديالي وعارفه شنو كنسوى وعارف راجلي حتى هو شنو كيسوى، donc هضرتو ما كتاثرش فيا. d'accord، الناس اللي تيحبوك بزاف شنو تتقولي لهم؟ كنقول لهم شكرا، شكرا الناس اللي كيتابعونا من 2016 في الفيسبوك ومن 2019 في اليوتيوب. شكرا بزاف على التشجيعات. و vraiment vraiment كنحس بحال العائلة الثانية ديالنا. و كنقرا التعاليق ديالكم، des fois ما كيكونش عندي الوقت باش نجاوب، mais des fois ما كيكونش عندي الوقت باش نجاوب، mais كنقرا التعليقات ديالكم وكيزيدونا قوة على قوه، parce que بالمدة كتعرفوا الحق وكتعرفوا حنا اللي عندنا المصداقيه. D'accord. اذا شنو تتقولي على البلاد ديالك والوطن ديالك والصحراء ديالك والملك ديالك؟ شنو غنقول؟ شكرا لبا اللي علمنا الروح الوطنية من صغرنا. با وطني ومغربي حر وكيموت على بلادو وعلى ملكه، وحببنا في الملك وفي بلادنا، وكنحسوا بها franchement بحال الا كانت بلادنا هي الاولى. C'est pas واخا زدت هنا، mais ما كنبغيش على المغرب، ما كنبغيش c'est vrai كل بلاد عندها ال défauts ديالها، mais quand même الملك راه كنفتخروا به وكيطلع كيهز لينا راسنا في العالم، وكنحسبوا بحال خونا بحال بانا. ما كنبغيوش لا عليه لا على بلادنا لا على خوتنا المغاربه. ومفتخره راني مغربيه. والصحراء؟ مغربيه. Voilà، حيت قالوا بانه بهيجه من بوليزاريو. اذا بهيجه، فين تولدتي، في المغرب ولا في فرنسا؟ تولدت في فرنسا، région parisienne، وكبرنا في فرنسا. كل عام كان با كيدينا المغرب باش نتعلموا العربية ونشوفوا العائله. عندنا العائلة مهمه، و voilà، هادشي علاش كنعرفوا نهضروا، parce que كل عام كان كيدينا، كيقول لنا اجي تشوفوا بلادكم. المستوى الدراسي ديالك؟ عندي bac plus 4 infirmière libérale، وعندي درت بحال تقدر تشرح لهم شنو؟ المهم كملي عندنا. ودرت aussi maths، بحال bac S، ومشيت la fac mais ما عجبتنيش. درت عام mais ما عجبتنيش، deux ans maths physique، وكنعرف بعض اللغات. شحال جبتي معدل في ال bac؟ Mention bien. D'accord. شنو هي العمل ديالك؟ واش انت فرمليه ولا اكثر من فرمليه ولا شنو الخدمة ديالك؟ تشرح للناس اكثر. دابا انا infirmière libérale، ça veut dire خصك تكون عندك عامين ولا 3 سنين ديال العمل الفرملي باش تحلي الشركة ديالك. كتزيدي تطوري les diplômes، donc كل عام كنقراو اكثر باش نزيدو، كيفاش نقول، نزيدو les diplômes اللي كان اللي تزيد grade، نقولوا لي. تزيد كنزيدو grade à chaque fois. Voilà، كنديرو بزاف des formations pour augmenter notre savoir technique et انت فخورة بهذا العمل اللي عندك؟ اه، فخورة parce que كنعاون الناس اللي مضرورين، و بحال دابا كنشوف جرحه خايبة كنبقى معاه حتى كيبرا. الناس عندهم الحريق، كنحاول ندير المجهود باش نلقاو الدواء اللي غيوافقهم باش ما يبقاش فيهم الحريق. كاين الناس اللي ما عندهمش الامكانيات، واخا في فرنسا، اللي ما عندهمش امكانيات باش يخلصوا les soins، هذيك الساعة كنداويهم فابور. كنفيق في الصباح فرحانة parce que هي هذه الخدمة اللي كنت باغا ندير، و surtout مع الناس كبار اللي ما كيجي يشوفهم حتى واحد، وانا الوحيدة اللي غتشوفهم هذاك النهار. Donc ضروري ابتسامه، ضروري كلمه طيبه، ضروري كلمة طيبة ماشي طيبه، دوزو عربي. وضروري تهلاي فيهم parce que ما عندهمش حد اخر اللي غيتهلا فيهم. Voilà، surtout الناس كبار كيبقاو فيا بزاف، après الاطفال، mais c'est الناس كبار. شكون هو اللي منين داويتي الناس، شكون اللي اثر فيك و كان تيبقى فيك؟ ضروري تيكون واحد الانسان معزز. شنو هو اللي مات ولا شي واحد هذا ولا شي واحد كان عنده شي حاجة وداويتيه ونجحت له هذيك الدواء ديالو؟ شكون هو؟ واحد اللي صدمني، parce que دابا صافي ما شحال من عام راني في هاد ال domaine. في ال domaine. واحد اللي كان صدمني، كنت خدامه في السبيطار aux urgences، وجا واحد الراجل شارف عربي، وجاب كانوا صافي قرروا يقطعوا له رجلو. كان نهار العيد، نحكيها هادي؟ Bien sûr. وبقى فيا بزاف parce que بغى يصوم باي امكان، باي طريقه. كان العيد، كان رمضان. كان رمضان ديال، oui، رمضان والعيد ديال رمضان. العيد الصغير، نهار العيد الصغير جا للسبيطار باش يقطعوا له رجلو. Voilà. لحقاش بغى يدير رمضان، واخا ربي قال لنا الا راكم مرض ما تبزوش عليكم، ولا تلقوا خذوا يدكم. دواكم. ربي ما كيديرش، اللي ما كيقدرش خاصو يصدق الا عنده ولا ما عندوش ça y est، mais اللي مريض خاصو vraiment يحترم المرض ديالو، ما يبزش على راسو. قال لي بنتي بغيت نصوم اي امكان وما خديتش الدواء ديالي نيشان وما درتش هذاك الشيء نيشان، ودابا تخرجت لي رجلي وبغاو يقطعوا لي، وقطعوا له نهار العيد وبقى فيا parce que الدين ما كيقولش هكا عاوتاني حتى المضره، voilà c'est ça. Voilà، اذا تدخل بعض المرات حتى للدار وتتعيط لك شي وحده وتتقول لك راه ما عرفتش نشرب الدواء ديالي، ولا تتقول لك انا سخفانه خصك تجي تعيطي لي الاسعاف باش ديها للطبيب، ولا تعاود تنوضي وتمشي تخرجي. Oui, parce que هاد infirmière libérale كاينه غير في فرنسا هاد la spécialité. راكي مسؤولة بالمرضى ديالك، des fois عندك 20 في النهار، 30، 40، وكما قلت des fois كاين الناس كبار اللي بوحديتهم، donc الا سخفوا في الدار ولا شي حاجة des fois ما كيقدروا حتى يعرفوا يعيطوا الاسعاف، كي عندهم غير نمرتك كيبركوا عليها كيعيطوا لك. تجاوبيهم obligé. Voilà، غير الا كان إلا كان الليل و الا كان شي وحده انه ما مشيتيش عندها وما عطيتيهاش الدواء او ما شتيهاش شنو خاصها هذا وقع على مشكل، شكون تيتحمل المسؤوليه؟ انا، parce que دابا المشكلة ديال هاد الخدمة c'est que حنا العينين ديال الطبيب و en même temps بحال الطبيب، ça veut dire حنا اللي كنعيطوا له كنقولوا ها شنو خاص، هاد الدواء اللي هل le geste d'urgence qu'on doit faire، هاد الدواء اللي خاصو يتعطى، ها ال pansement اللي خاصو يدار. حنا اللي كنقولوا للطبيب des fois بعض المرات شنو خاصو ي prescrire في l'ordonnance. وعلاش صعيبه؟ Parce que المسؤولية كاملة لينا، ça veut dire الا بحال دابا عائلتو جات ولقاتو ماشي هو هذاك ولا ما خداش الدواء ولا سخف ولا شي حاجه. فهمتي، المسؤولية كلها كطيح علينا. Voilà، باجا بغيت نسولك، لا خيروك ما بين، الله يحفظ، الله يخيروك ما بين انه فرنسا تنوض مشاكل مع المغرب، مع من غادي تجي؟ صعيب هاد السؤال، mais غنجي مع المغرب. واخا كبرتي في فرنسا ها زعما واخا ما واخا كنكرش خير فرنسا parce que قريت والطب زوين وبناتي كما كتعرفوا قصتهم تعالجوا كلشي، mais je sais pas pourquoi كي كندخلوا المغرب كنحسوا vraiment قلبنا كيتفتح وكنشوفوا الراية كتفرفر و كنحس براسي مغربية قبل من فرنساويه. C'est bizarre mais c'est comme ça. وبزاف مغاربة هكا جبن جالية كيحسوا هكا. شنو تتقولي في حق ريحان وصوفيا وجنة، شكون المفضلة عندك؟ صدقي حتى هادي السؤال صعيب، mais كلهم بحال بحال، mais كتبقى فيا بزاف صوفيا على المعاناة اللي دازت، وكل نهار على نهار كتفاجئنا parce que مطورة وكتقشو بيا وكتمشى وكتهضر. باش قلتي لي بعض المرات تتقول لك علاش واحد تتكون تتعرف ناس تقول لك علاش هذا تيبكي وهو ما تيكونش حداك. صوفيا بعض المرات تقول لك شي واحد تيبكي، فلان تتسمى تيبكي، mais تتعيط مول هذاك الانسان تلقاه بصح تيبكي ولا مغموم. شحال مرة كتقول لي علاش حزين هذا ولا علاش كيبكي هذا، كنقول له لا ما حزينش. ملي كنعيط الانسان فعلا عنده مشكل ولا ضروري مضرور ولا شي حاجه، كتحس بالانسان من البعيد، سبحان الله. ومنين كتنطلق القران كتبقى كتسمع في شي شكل صوفيا. من اليوم طلقنا سورة البقرة يوم الجمعه، ولكن بكات، بدات تبكي. منين قلت لها انا، قلت لها علاش تبكي؟ قالت لي تنبكي وصافي، انه هي تسمع القران تبقى تبكي. Mais تا جنة وريحان، ولكن هي صوفيا مسكينه دوزات واحد المعاناة القلب. المهم قصة دابا تحكيها لكم بهيجه. بهيجه، شنو تتقول لي في حق يوسف؟ هذا سؤال صعيب، je sais pas، بزاف ما يتقال. شنو غنقول في حق يوسف؟ كيفاش زعما بحالاش؟ في حق يوسف الزروالي، كيفاش تشوفي يوسف الزروالي قبل ما يكون اب بنيتاتك، كي تشوفيه في هذا الشيء، كي تشوفيه، كي تيجي، كي تتعرفي عليه؟ دابا الا بغيت نبعد كنشوف يوسف، نقدروا نديروا فيلم بحياته، parce que كل مرة كيدوز معاناة ما كيقلبش على هاد المعاناة، ما كيقلبش على هاد الحروبات. و des fois كنقول واش حنا في قصة تاع افلام كنخرجوا من واحد حرب كندخلوا في حرب اخرى، وحنا حنا سلميين ما كنبغيو ما نضر حتى واحد، mais يوسف كيتحارب ديما مسكين، ديما ديما. واللي كي Je sais pas علاش هكا، واش اخر الزمان كيحاربوا اللي كيبغي يدير الخير ولا اللي je sais pas علاش هكا الزوين كيقولوا خايب والخايب كيقولوا زوين. وكل مرة كنقول واش كنحلم ولا واش بصح هاد القصه، المعاناة اللي كندوزو كلشي بحال فيلم. وهو صبور، ديما كيتحارب، ديما كيطيح وينوض، وديما انا مفتخره به parce que شجاع، voilà، شجاع، ما كيتسلمش. بيجا بزاف المرات ملي كان في اوائل ديال 2016، 17، 18، 19، كنت دائما تنداوز مع البوليزاريو هنايا وداك الشيء، وديما كتقول لي ما تبقاش تسبهم، راه دابا يجيو عندك. وبايجا في الاخير بعض المرات تلقى الطوموبيل ديالها مهرسه وداك الشيء. ولكن من بعد انا تعودت، دابا كان تيجي هادشي غريب، قلت انا ما نقدش على هاد المشاكل. ولكن في البعد هي ولات محاربة ومقاتله معايا، صافي عودتها على الحروبات، عودتها. واحد اخر تيقول كيفاش باهجه دايجه؟ باهجه عندها عاديه. اذا باهجه كيفاش تبدا تشوف هاد الناس يهضروا فينا؟ كيفاش يجيك؟ واش تفرجي ولا تيجيك عادي ولا؟ في الاول كان كيأثر فيا هذا الشيء parce que ما كنتش مولفه هاد السبان في اليوتيوب، وكنقول علاش كيديروا هكا، كنبغيو حنا غير خير الناس وكنعطيو من فلوسنا وكل شيء. ما كان صحابي الخير صعيب هكا في المغرب، parce que درت الخير في فرنسا jamais كان عندي هاد المشاكل. Mais après فاش شفتهم غير كذوب وغير je sais pas علاش كيكذبوا هكا، et en كل مرة كيتفرشوا بلا وكيكذبوا، ومازال كيكذبوا. باش ملي تشوفي الناس يوقفوني في باريس ولا في المغرب، تكوني معايا وتتصوروا معايا وتيقولك انت قدوه، وانت هما ما تيكونش عارفينك مرتي وانت دايزه وهذا، كيفاش يكون الاحساس ديالك؟ Bah كنفرح parce que كيحسبوك بحال خوهم، بحال ولدهم، بحال واحد من العائله، vraiment كيتصوروا معاك. وكنقول quand même اكثرية الناس كيبغيوه، غير كاين واحد الفئه. OK. بايجا علاش كنتي تطلب بزاف؟ ما عمرك طلبتيني على شي حاله، ولكن علاش بالضبط عاود قلتي لي وليد اللي في خميسات، اللي كان عايش في بيت واحد وشريت له شقه، اللي كان مسكين تيدير كلشي، علاش هذاك هو الوحيد اللي قلتي لي انه mais خصك تعاونو، ولا ما عاونتيش ما تجيش، ما ترجعش عندي لفرنسا وسالينا انا وياك؟ علاش قلتي انه نقدروا نساليو قصة الزواج ديالنا وثلاث بنيدات من اجل واحد الوليد ولد خميسات؟ وليد لاول مرة نحكي لكم هذه القصة ديال وليد، انه بايجا قالت لي لا ما عاونتيش هاك الولد كاع ما تجي عندي، وانه قالت لي والله حتى غادي نتفارقوا انا وياك. الى انا تنقول لها شوفي، هي باهجه ما تتعرفش في ال domaine وانا تنعرف له، قلت لها راه ما غاديش ندير معاه فيديو حتى يكون وقت المناسب. اذا منين اخترقت الوقت المناسب درت له live واحد جمعنا له 25 مليون، اللي كان مسكين ساكن في بيت واحد، ومن بعد انه ولات عنده شقه. وليد مسكين اللي في خميسات، اللي تيدير كلشي مكرشو، اللي ضربو خوه بالسكين ولا معاق ومن بعد يتحرك. واش بايجا بحيث انت شتي وليد زوين، انت ما عندكش وليدات، عندك البنيتات، عز فيك، ولا شكون اللي خلاك هذاك الولد تاثر انه تقدر تشتي تاع الاسرة ديالك من اجل هذاك الوليد؟ باش نقول الحقيقه، quand même بزاف الحالات قلت لهم، قلت لك عاونهم بزاف، وكان كنساهم معاك على هاد الحالات. Mais c'est vrai وليد بقى فيا parce que صغيور وما دازش الطفولة ديالو، وطرا un accident ما بينو وبين خوه، ما بغيتوش يدي له شبابو، وشفتو هكا غزيوال وظريف وما عندهمش كاع الامكانيات، ما عرفتش شحال ساكن، كانوا ساكنين في بيت سبعه. Voilà، وما عندوش même pas واحد البياص فين ينعس باش ما يضروش ظهرو ولا ما يجيش الحريق. حتى le confort ما كانش عنده، ما عندوش الامكانيات الطبية وهذه. و c'est pour ça اثر فيا كدري صغير وحاله ميزيريا، حاله. Voilà، اذا امام المباشر، انا على المباشر، شكون هو الانسان اللي تطلبيني نساعدو؟ حاليا؟ حاليا، باش ننفذها امام المباشر. طلب حاليا تعاون ابو البنات اللي اعمى وحافظ كتاب الله. وعلاش اختاريتي اب البنات؟ Parce que كيبقى فيا تا هو ظريف وعنده بزاف الدراري صغار وعمى وحافظ كتاب الله. اذا انت تحترمي اللي حامل كتاب الله؟ Bien sûr. D'accord، مرحبا لاله بيت. ما غادي يكون الا خاطرك. بهيجة انسانه شخصية قويه، قوية اكثر مني. باش نجيكم من اذا تشوفوا الشخصية ديال يوسف زروالي، نعاود لكم في 2016 داو لي la page ديالي، داو لي la page ديالي وطفيت الضو وسديت كلشي، ما بغيت نهضر مع حتى واحد، مشيت نعس. جات من العمل، احكي لهم بهيجة باش يقول حنا. جات من العمل، مشيت الصباح رجعت في العشيه، ولقيتو في الظلام وجار كاش عليه وكلش. قلت له مالك؟ قال لي داو لي la page ديالي فيسبوك، كان فيها مليون. قلت له et alors معليش، قلت له داو la page ما داوش ياسر الزروالي، donc غتنوض دابا وغدير page اخرى. Et après بقى كيشوف فيا، قال هادي واش، mais بززت عليه، حل la page في نفس النهار وطلعها ومشات له عاوتاني. سبحان الله، مشات احسن من الاخرى. مشات احسن من الاخرى. ça veut dire page ولا قناة كتبقى. هاد الفيسبوك دغيا تيطلع، ماشي بحال اليوتيوب فيه ال partage بزاف وداكشي. وداو لي ال page الثاني، ما بكيت، هي طلع لها الدم ومشات معايا حتى مشات عند حتى هنايا في باريس كاينه ديك l'agence فيسبوك. قلت لها بلا ما تمشي، صافي نحل واحدة اخرى. قالت لي ما مقلقش. لا ما مقلق، تعودت. وداو الثالثه، mais هربنا في اليوتيوب لانه صعيب اليوتيوب باش يديوك قناه. لقينا الناس اليوتيوب زوينين بزاف، عجبوني التعاليق ديالكم. بصراحة الله تنشكر الناس الفيسبوك، هما اللي شهروني، ولكن تنفتخر حتى بالناس ديال اليوتيوب، ناس طيبين الله. وبهيجة انسانه طيبة وهي نفس caractère يوسف الزروالي، عندها نفس العقلية ديالي، انه ما تتبغيش الظلم، عزيز عليها الخير، عزيز عليها الناس، تبغي دير الخير. وكاينين الناس اللي يكونوا تيشوفوا هذا الفيديو انه بهيجة دارت فيهم الخير، وحد الان ما تتقوليش عطيتهم ولا درت لهم ولا صيفط لهم ولا فعلت لهم، لانه تتقول لي صدقه خصها تكون مستورة من مالنا الخاص. الكلمة الاخيرة بهيجة. الكلمة الاخيره، شكرا كما قلت للناس اللي كيساندونا، وحنا ما عندناش اعداء. نتمنى الله يهدي الجميع والله يشافي الجميع، ورمضان مبارك اللي غيبدا، ونتعاونوا اليد في اليد، اللي عنده يعطي اللي ما عندوش، والدنيا غير فايته، ما غنديوش المال معنا في قبرنا. شنو؟ شنو بغيتي تقول لي بالعربية باش نفسرك؟ الناس اللي تيحبوك وتيبغيوك شنو تقول لهم؟ وشكرا للناس اللي كيحبوني واللي كيحترموني واللي كيبغيو البنيتات. ملي كنقرا التعاليق على البنيتات كنفرح بزاف، وان شاء الله يكونوا قدوة هما كيباهم ويديروا الخير كيباهم، والمغاربة حنان وكرماء. مؤخرا الوليدات شافوا، الناس شافوا ان الوليدات يغنيو على الرسول صلى الله عليه وسلم، كيفاش علمتيهم وكيفاش؟ كندير لهم اليوتيوب، كنسمع لهم هذاك الاناشيد وكنعلمهم، كنقريهم français وشوية ديال الدين هكا، كيعجبهم وكي كيتعلموا بالزربه، ومعلمتهم فرحانة بهم، كتقول لي. انت تقدري تعيشي في المغرب؟ غنسيي. ها؟ نسيي. اذا هذا هو اخر، خلينا تشوفونا في حلقة اخرى مع بهيجه. بهيجه شكرا حيت كانت شجاعة وبانت معايا، وانا تنفتخر بها انه تتبقى مرتي وام ديال البنيتات ديالي، وكل الكلام اللي تيقولوا عليها كاع ما تيهمني، انه تيقولوا مساكن. انا تنتمنى لهم الهداية لانه كل واحد عارف مرتو كيفاش داير. بهيجة ما تتقلبليش تليفوني، ما تنقلبلهاش تليفونها، وهي اللي تبقى تقول لي يوسف خاصك دير كود للتليفون ديالك باش ما يدخلوش بعض المرات، راه حيت اليوتيوب تيقول لك بانه كاين واحد القناة راه ما تليفون ما فيهش كود، ما دارش كود لا بصمة ولا شي حاجه. بيناتنا ثقة كبيره، والراجل هو اللي خصو يكون تيثيق في مرته، ما يكونش يشك فيها وما يدخلوش الوسواس فيها. فالحل الوحيد هو الطلاق، لانه une fois تدخل الشك والوسواس ما تبقاش حياة الزوجيه. تنتمنى من الله سبحانه وتعالى تعجبكم بهيجه، وانا اللي تنقول لبهيجه دائما ما تيهمناش الزين، ما تيهمناش la forme، ما تيهمناش كل شيء، لانه اللي تيهم هو الاخلاق، لانه رسول الله صلى الله عليه وسلم. لما جاء باش يوصفوا سيدنا محمد صلى الله سبحانه وتعالى، لما جاء يوصف سيد الكون محمد صلى الله عليه وسلم، قال له إنك لعلى خلق عظيم. والأخلاق هي كل شيء، والاحترام والمبادئ هي كل شيء. ويبقى دائما شعارنا الله، الوطن، الملك. ميرسي.